لكم تسريكم من مجموعة مارت دين ولايات للشركات الأمريكية وشركات من خارج السعودية، موزعين للجملة التجزئة على موقع الأونلاين، وعندنا في التجزئة في مواقعنا وفروعنا. طبعا الآن احنا نطبق الرؤية اللي هي 2030 ومسوين ماركة سعودية اللي اسمها أبوف. إن شاء الله راح تكون هذه الماركة تتصدر المملكة. طبعا الأبوف مصنعة بأفضل التقنيات وعليها ضمان في مدى الحياة. الماركة السعودية أنا صممتها خصيص داخل الرياض، دي تصنيع في في مطر مارت أبوف. نطمح أن نكون الرقم الأول في المنتجات للإكسسوارات والجوال، ونكون منافسين لكبرى العلامات التجارية في العالم. شكرا.